هنشيل بلدنا على كتافنا، مش هنسيبها ومش هنضيعها ومش هنخلي حد يقدر يضيعها. تحيا مصر، يا تحيا مصر، يا تحيا مصر. مش اقل من اللي بيساعده، ومن حقي ان انا اساعده. لو ان انا مش هعيش كمان 5 سنين، بس برضو بساعد باللي بقدر عليه. فهو كلنا معاه، وانا لو احتاج مني شغل لقناه السويس اروح اشتغل قناه السويس. عشان مصر فايده ايه؟ مش عايزين فايده، ده عشان مصر. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، يا رب عرفنا. انا كل ما بشوفك واسمع صوتك قلبي بيبكي، وانا بعيط لوحدي عشانك. ربنا بعته لينا. انت حبيب الشعب المصري وحبيب انا شخصيا، وربنا يخليك لينا. جاي اساعد بلدي، احط الفلوسات اللي معايا، وحتى لما اموت هسيبهم لبلدي. اقول له يا ريس ربنا معاك وينصرك على مين يعاديك، وانا بدعي لك كتير قوي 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 قوي، وانت خدتك انت خدتك ودعيت لك وحياتك يا ربي. ان انا بحب الراجل ده، راجل بريء وطيب، بعتهن ربنا من السماء، بعتهن عشان نعيش، عشان نعيش رفاء ونعيش حلوين. تحيا مصر، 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 هي دي مصر، تحيا مصر والسودان، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، وتحيا مصر طبعا ما فيهاش كلام، وتحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر في كل الدنيا، وتبقى على راس الدنيا كلها هي والطيبين. الوحشين يموتوا يروحوا كلهم الوحشين. زي دلوقتي لو كان ليا عمره ان شاء الله نصير لهم العمر، نيجي ونفتتح المرحلة ديت ونعبر القناة الجديدة 35.